Rebonjour. Alors maintenant, on va passer à la deuxième séance. On va continuer notre cours les trois groupes de verbes. Il y a d'abord الجزء الثاني. Il est في الجزء الأول عرفتكم les trois groupes de verbes. On a le premier groupe, le deuxième groupe, le troisième groupe. عطيتكم les terminaisons, عطيتكم les exceptions اللي كاينين. Par exemple, aller ou les verbes اللي عندهم IR. Le deuxième groupe ou le troisième groupe. دابا غادي ندوزو للجزء الثاني. Alors, غنشرح لكم دابا علاش manger est un verbe du premier groupe ou علاش aller n'est pas un verbe du premier groupe واخا عندهم la même terminaison. Alors دابا ندوزو للمونجي نشوفوا بعدا مونجي علاش مونجي مثلا او شونتي ce sont des verbes du premier groupe. انا نشرح لكم علاش. alors نصرفوا باش نعرفوا كيفاش باش نعرفوا واش باش نعرفوا علاش كينتميو للبرومي جروب غادي نصرفوهم بجوج بيهم في لو بريزون دو لانديكاتيف. الوغ انا درتهم مصرفين. الوغ عندنا مونجي، الوغ عندنا هنايا لا تيرمينيزون او ار، يعني هذا سي ان فيرب دي برومي جروب. الوغ ملي كنبغي نصرفو في لو بريزون كيس كو جو دي؟ الوغ جو دي je mange, tu manges, il, elle mange, nous mangeons, vous mangez, il, elle mange. Alors, أنا غادي نسولكم واحد السؤال. Qu'est-ce que vous remarquez؟ شنو لاحظتوا؟ شنو كتلاحظوا؟ Alors, نقول لكم شنو كنلاحظوا. إلا خدينا مثلا هنايا هاد جو مونج، نشوفوا هاد لابارتي اللي مكتوبة اون نوار، هذه اللي مكتوب ما نشوفوش اللي بالخضر، نشوفوا اللي بالكحل. يعني شنو كتلاحظوا هنايا؟ عندي مونج، بون ستيلو باش يكتب، ناخذوا هذه عندي مونج داكور. اذا هاد لابارتي اللي بالكحل شنو كتلاحظوا؟ ما كتبدلش، نو شونج با نو شونج با نو شونج با. هنا غير درنا او باش ما نقراوش غون، لان جي الا درت حداها او كتقرا غو، باش نقراها جون خصني ندير او. الوغ شنو كتلاحظوا؟ بان هاد لو فيرب مونجي شنو درنا؟ حيدنا هاد او ار، حيدناها وخلينا مونغ او بيان مونج داكور. هاد لابارتي هادي اللي بقات اللي ما تبدلاتش، لاحظوا هنايا وهنايا وهنايا وهنا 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 ما تبدلاتش، بقات هي نيت. الوغ هادي كتسمى لو راديكال. لو راديكال. الوغ شنو هو لو راديكال؟ هو لو راديكال هو لا بارتي دو فيرب كي نو شونج با، هي لا بارتي انفاريابل دو فيرب، يعني ديك البارتي ديال الفيرب اللي ما كتبدلش. نعاود نشرحها لكم. الوغ خدينا لو فيرب انفينيتيف مونجي، حيدنا ليه او ار باش نصرفوه في لو بريزون، حيدنا هاد او ار د لانفينيتيف، كتبنا بحال هكا مونج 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 حتى الاخر. من بعد شنو كندير؟ جاجوت لي تيرمينيزون. مثلا جو مونج جو خصها او، tu مونج تو خصها او اس، il ولا ال خصها او، نو خصها او ان اس، فو خصها او زد، il و ال في بلوريال خصها او ان تي. يعني هاد لا بارتي نوار، يعني هاد الجزء الاسود اللي هو مونج، هذه ما تبدلاتش، هذا هو اللي كيتسمى لو راديكال. يعني لا سبيسيفيسيتي دي فيرب دي بروميي جروب. شنو هي؟ لي فيرب دي بروميي جروب اون ان راديكال انفاريابل، عندهم واحد لا راديكال كي نو شونج با. نعطيو لو فيرب شونتي كمثال. الوغ مثلا خديت لو فيرب شونتي، دابا هذا سي ان فيرب انفينيتيف عنده او ار على فان. الوغ انا باش نبغي نصرفو في بريزون شنو غندير؟ نحيد او ار، شنو بقات؟ بقات شون، شون داكوغ. شون، هاد الشون هادي انا غادي نكتبها قدام هاد لي برونون بيرسونيل، غادي نكتبها سون تيرمينيزون. اذا شنو كتلاحظوا هنايا؟ عندي هنايا شون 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 شون. اذا هذا كيتسمى لو راديكال. الوغ هاد لو راديكال مالو؟ هاد لو راديكال نا با شونجي، ما تبدلش. الوغ دابا غندير لي تيرمينيزون. مثلا نقول جو شونت، الوغ مع جو كتكون او، جو شونت، مع تو كتكون او اس، تو شونت. غنزيد دابا غنزيد غير لي تيرمينيزون عاديين. il شونت، مع نو كندير او ان اس، نو شونطون، مع فو كندير او زد، فو شونتي، مع il و elle في بلوريال كندير او ان تي، il شونت. اذا دابا واش فهمتوا؟ لي فيرب دي بروميي جروب الميزه ديالهم هو انهم لي فيرب دي بروميي جروب غارد لو ميم راديكال، يعني هذيك لا بارتي دو فيرب كي نو شونج با كتبقى في جميع لي برونون بيرسونيل. يعني ناخذ اي فيرب عنده او ار على فان
ديال البروميي جروب الا بغيت نصرفو في لو بريزون كنحيد او ار وكنكتب هذاك لو راديكال كيف ما هو وكنزيد لي تيرمينيزون ديالي داكوغ غنقول لكم دابا الي علاش ني با ان فيرب دو بروميي جروب داكوغ علاش الي ني با ان فيرب دو بروميي جروب واخا الوغ ها هي الي ركزوا معايا مزيان ها هي الي الوغ الي هنا ملي غنبغي نصرفها في مثلا جو tu il ou elle nous vous il pluriel ou elle pluriel هنا مع لو فيرب الي هذا واخا لو فيرب الي عنده او ار على فان ولكن انا هنا ما غنطبقش مع القاعده اللي درت في لي فيرب مونجي و شونتي داكوغ ما غاديش نقول غنحيد او ار ونكتب هاد ال ونقول جو ال tu al il al nous allons vous allez il al non le verbe aller n'a pas un radical fixe ما عندوش واحد لو راديكال فيكس بحال هادو نعطيو مثلا الا بغيت نصرف لو فيرب الف بريزون شنو غادي نقول ركزوا معايا مزيان في هاد المساله هادي باش تفهموا مزيان ما غاديش نقول جو ال غنحيد او ار وغندير ال وغندير او نو غادي نقول جو في وركزوا معايا مزيان جو في اذا واش كاينه شي علاقه بين في و الي اذا راه مختلفين في الكتابه ومختلفين في النطق داكوغ الوغ نقول جو في ركزوا معايا نكملوا tu vas il va دابا دوزو معايا هنا nous allons vous allez il elle vont اذا شنو كتلاحظوا انا غنسولكم باش تقولوا شنو غتلاحظوا السؤال اللي غنسولكم اسكو لو فيرب aller a un radical fixe واش لو فيرب aller عنده واحد لو راديكال فيكس بحال هادو مثلا مونجي حيت او ار خليتها وزدت لي تيرمينيزون واش عنده ان راديكال فيكس ولا لا الوغ لا ريبونس نو لان انا عندي في هنا عندي فا هنا عندي الون اذا ما كاينش واحد لو راديكال فيكس لو راديكال شونج هنا عندي فون داكوغ داكشي علاش قلنا بان لو فيرب aller est un verbe du troisième groupe وهذه هي لا spécificité des verbes ou bien la particularité de la particularité c'est mieux c'est la particularité des verbes du troisième groupe alors les verbes du troisième groupe n'ont pas un radical fixe par contre les verbes du premier groupe ont un radical fixe alors كنتمنى ان هذا الشرح يكون مفهوم داكوغ اتمنى ان هذا الشرح هذا يكون مفهوم الوغ دابا ندوزو لي فيرب ديال لو دوزيام جروب اذا لي فيرب دو دوزيام جروب قلنا الا خدينا مثلا فينيغ وخدينا بارتير داكوغ اذا غتسمحوا لي باش ما نضيعش الوقت انا غنحاول ندير لكم ان طابلو اللي غيوضح لكم داكشي اللي كاين الوغ نكمل الوغ بالنسبه لي فيرب بالنسبه لي فيرب دي برومي جروب انا شرحت لكم يعني علاش قلنا برومي جروب manger est un verbe du premier groupe ou aller n'est pas un verbe du premier groupe même s'ils ont la même terminaison عندهم er à la fin دابا غندوزو نشوفوا الاشكال ديال لي فيرب دو دوزيام جروب و troisième groupe qui ont er à la fin هذا هو الاشكال يعني كيفاش غادي نقدر نميز انا بين واحد لو فيرب اللي عنده er واش غنكلاسيه في الدوزيام جروب ولا غنكلاسيه في التروازيام جروب اذا ماشي غير على الله غنجيو غندير الكلاسمون على الله ولكن كاينه قاعده الوغ ناخذ مثلا فينيغ وناخذ بارتير الوغ قلنا فينيغ est un verbe du deuxième groupe و partir est un verbe du troisième groupe الوغ بالنسبه لفينيغ الوغ دائما غنصرف في لو بريزون نقول جو فيني tu finis il finit nous finissons vous finissez ils finissent partir نقول je pars tu pars il part nous partons vous partez ils partent d'accord bon حنا درنا لا كونجوغيزون الوغ شنو اللي غادي يمكنني باش نعرف هاد لو فيرب واش كينتمي للدوزيام جروب ولا التروازيام جروب هو هاد نو هي اللي كتحدد واش هاد لو فيرب appartient au deuxième groupe ou bien au troisième groupe كيفاش alors من ناخذ انا لو فيرب اذا اي فيرب عنده اي ار الا بغيت نعرف واش كينتمي للدوزيام جروب ولا التروازيام جروب غادي نصرفو في لو بريزون على بروميير بيرسون دو بلوريال غنصرفو في نو
ماشي ضروري نصرفوا في جو تو إلا واخا ما نصرفوهمش هادوك، المهم هو نصرفوهم في نو. ألوغ مثلًا finir شنو نقول؟ nous finissons. ألوغ شنو هي لا terminaison؟ هي ils sont. بالنسبة لpartir la terminaison partant. D'accord؟ إذن إلا كان لو فيرب à l'infinitif عنده IR à la fin صرفناه في لو بريزون في لا بروميير بيرسون دو بلوريال اللي هي نو، إلا عطاتني لا تيرمينيزون ils sont إذا هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب. عطاتني لا تيرمينيزون ONS إذا هذا سي ان فيرب دو تروازيام جروب. نعطيكم مثال pour mieux comprendre. حنا ناخذ مثلا لو فيرب روجير. Le verbe rougir. Alors, le verbe rougir, alors, le verbe rougir ou le verbe dormir. Alors, je vais alors, rougir, un IR à la fin. Dormir, ça va un IR à la fin. ولكن راه واحد من هاد لي فيرب هادي appartenait au deuxième groupe يعني كينتمي للدوزيام جروب وواحد اخر منهم كينتمي للتروازيام جروب. الوغ دابا انا بغيت نعرف هاد روجير واش هي ان فيرب ولا واش هو ان فيرب دو دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. الوغ بلا ما غادي اولا فاش خصني نصرفو؟ خصني نصرفو في لو بريزون. لو بريزون في لا بروميير بيرسون دو بلوريال فنو. داكور. الوغ روجير فنو اذا بلا ما نقول لكم جو روجي الى اخره انا غنمشي لكم ديريكت للنو. الوغ شنو نقول؟ نو rougissons. Nous rougissons. Nous rougissons. يعني احمررنا. Nous rougissons. Alors, le verbe هذا شنو عنده في la terminaison في nous عنده ils sont. Alors, rougir est un verbe du deuxième groupe. D'accord? إذا ملي صرفتها في nous وعطاتني ils sont إذا هذا verbe du deuxième groupe. D'accord? نشوفوا dormir. Je dors, tu dors, il dort إلى آخره. نمشيو لنو. شنو نقول؟ nous ندير هكا بلا ما نكتب انا هي نو، انا غندير نو هي نو. شنو نقول؟ نو دور. واش كنقولوا نو دورمون ولا نو دورميسون؟ alors كنقولوا نو دورمون او ان اس. je dors tu dors il dort nous dormons vous dormez il elle dort. هنايا je rougis tu rougis il rougit nous rougissons vous rougissez ils rougissent. alors nous هنايا nous dormons. alors mon درنا لها ONS ما درناش ليها ils sont. إذا بما أن درنا لها ONS alors dormir est un verbe du troisième groupe. d'accord? c'est un verbe du troisième groupe. alors القاعدة العامة إذا كان عندي un verbe عنده IR في l'infinitif وصرفته في le présent في la première personne du pluriel nous وعطاتني la terminaison ils sont إذا هذا c'est un verbe du deuxième groupe. عطاتني ONS هذا c'est un verbe du troisième groupe. alors بالنسبة لي فيرب الآخرين ديال le troisième groupe إذا هذوك ما لا داعي باش نشرحهم لأنهم واضحين. يعني عطيتك مثلا le verbe prendre وقلت لك هذا اش من فيرب صافي راه ما عنده IR ما عنده ER. شنو عنده دغ. اذا دغ هذا سي فيرب مباشره سي فيرب تروازيام جروب. الوغ فين كاين الاشكال؟ قلت لكم كاين الاشكال في بروميي جروب وتروازيام جروب بالنسبه اللي عندهم ER والاشكال اللي كاين الوحيد هو في الي. اذا الي راه واخا عندها ER هذا سي فيرب تروازيام جروب. علاش قلنا؟ لان باسكو الي نا با ان راديكال فيكس ما عندهاش راديكال فيكس. باغ كونطخ لي فيرب دي بروميي جروب الاخرين عندهم ان راديكال فيكس كي نو شونج با. بالنسبه لي فيرب ديال الدوزيام جروب وتروازيام جروب اللي عندهم الاشكال في ER اللي عندهم الاشكال في ER الا كان هذا الفيرب هذا نصرفو في لو بريزون دو لانديكاتيف. الا كانت عنده فنو ils sont الا صرفناه فنو في لو بريزون دو لانديكاتيف وعطاتنا ils sont اذا هذا فيرب دو دوزيام جروب. عطاتنا ONS هذا فيرب دو تروازيام جروب. الوغ كان معكم مراد. كنتمنى ان هذا الشرح واضح. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. حاولوا تسجلوا المعلومات اللي عطيتكم او حاولوا ديروا دستار بحال هكا. حاولوا تسجلوا هذه المعلومات هذه. حاولوا ديروا تمارين تدربوا عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله.